صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كما كتشوفوا معايا هنا الصباح بكري، الجو نقي والدنيا نقية، صبت الشتا. كما كتشوفوا معايا في داك الجبل راه صبات فيه الثلج. عرفتي راه واحد البرد كاين. ان شاء الله في العشية غادي نمشيو للجنان باش نصوروا لكم داكشي ديال موسم جني الزيتون، داكشي كيجمعوا الناس الزيتون والمراحل ديالو كيفاش كتعصر الزيت ان شاء الله. هنا البنات هبط باش نوريكم الدار التحتانيه، راه كاين الظلام، هذا نشعل الضو نوريكم. المهم هادشي البني القديم كي داير. هادشي راه الدار هادي راه تقريبا عندها شي 70 عام اللي بناها جدي. هنا فين زاد با، هنا فين زادو عمامي. شوفوا هاد البلاصة هادي هنا كانت كدير فيها جده الله يرحمها الخضرة. هذا بيت الخزين تقولوا ليه بالشلحه حنايا تاع حانوت، راه كان باب ديال الخشب، راه الوالد اللي بدلو دار باب الحديد. هنايا الدار القديمة. انا غادي نحل هذا القفل ونرجع معكم. بسم الله بسم الله. الدار القديمة يا البنات، وشحال دوزت فيها داكشي ايام الطفولة. شوفوا هنايا عندك من هنا من الدخلة ديال الباب حتى لتحت كنسميه اغمي، اللي هو باللغة العربية البهو. هنايا فحال دابا كان الصيف كنجمعوا هنايا، ومع تيكون هاد الجهة كتكون محلولة والجهة الاخرى حتى هي كيكون داك الباب الكبير ديال الدار محلول، كيبقى يدخل courant d'air. هنايا راه كان بيت دابا دايرين فيه التبن. هنايا كان الرحى، دابا راه باقي لا تحيد، تنقولوا ليه حنا بالشلحه ازرق. كان هنايا الرحى وفي كطحن فيه جدتي الله يرحمها الزرع. دابا غندخل معاكم، هذه هي الدخلة ديال الدار. غادي نبدا معاكم باول حاجة هو هاد المراح. دابا هادشي راه كامل طاح مع حيد الجهة الاخرى فين كيبان لكم داك السور اللي فيه السيمه، هذيك راه حتى هي كانت الدار ديال جدي قديمة، صلحها الوالد، هي اللي جالسين فيها حنا دابا. شوفوا كي كتشوفوا معايا البني ديال الحجر، الحجر والتراب. كنا ملي كنا صغار كل عام كنجيو لهنايا، كان هنايا في كنا كنذبحوا في العيد الكبير. عندي واحد التصويره في الدار ان شاء الله ملي غادي نرجع غادي نوريها لكم. كاين بيت لهيه وكاين بيت هنا، وهنا فين كيبان لكم هاد الشرجم الصغير، هذيك هي الكوزينة اللي خرج الوالد. تما كاين واحد البلاصة تتكون تحت الدروج، حيت لهيه راه كاين سطح تيكون تحت الدروج تيديروا فيه الطحين وداكشي، المهم داكشي اللي كتحتاجوا للكوزينه. ودابا غادي نوريكم الكوزينة. شوف هذا هو البلاكار، بلاكار طبيعي. هنا الوالد كيعطي القطوط الماكلة باش لا بانت شي حاجة هكا، شي حنش ولا شي عقرب يكونوا بعدا المشيشات. شوفوا الفوق كيفاش مبني، هادشي راه بدا كيطيح. وهنايا البنات هادي راه ال cheminée. شوفوا سبحان الله وباقا صحيحه. شوف الفران هادي تاكلت، تنقولها حنا تاكلت، داير بحال البوطه ديك، المهم بوطه ديال العواد تما. وهنايا كانت كيتحط داك العواد وداك التخربيق اللي كيحتاجوا باش يشعلوا به العافية. شوفوا معايا الفوق كيفاش داير. كاين هذيك. الشريجم الصغير باش كيخرج داك الدخان. ونوريكم البيوت. راه كلشي طاح. المهم حنا كنجيو للبلاد كنتفكروا الدار ديال الجدود، الله يرحمهم ويرحم جميع موتى المسلمين. شوفوا سبحان الله العظيم الخدمة كي متقونه. هنا كما كتشوفوا البنات الخدمة، شوفوا معايا شنو لقيت هنايا. هذا ديال ما عرفت واش ديال النحال ولا هذاك الدبوز اللي كيقولوا ليه الدبوز، داك النحل اللي كبير شوية. كما قلت لكم الخدمة كي متقونه، القصب باقي كما هو، وداك الجدوعه ديال الشجرات راه تبارك الله راه الدار قديمة. شوفوا معايا المراية. نمشي معكم داك البيت الاخر، واخا هو جا داك الدخيله ولكن غادي نغامر معاكم. انا خفت غير نلقى شي حنيش ولا شي حاجة. بسم الله. السلام عليكم. خصني ضروري نذكر السلامة حيت هاد الدار مهجورة. شوفوا هذه الكوزينة. نوريكم دابا الحمام التقليدي. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. هذيك أعزكم الله الطواليت، وهذا الحمام كيفاش بنينو. الدخيله ديالو مضيقه، كنقول ماما ما علاش كديروا الدخلة مضيقه، وقيلا على حسب باش ما يدخلش ليهم البارد. شوفوا الطاجيره فين كيحط داكشي د الحمام، علاقة فين كتعلق الفوطه والحوايج. وهنايا هنا مين كيشعلوه كيخشيو العواد كيشعلوه. شوفوا معايا البنات، شوفوا شي راه قلت لكم هنايا راه الدار هادي راه فيها، شفتوا معايا الجلد ديال الحنش. ايوا نمشي قبل ما يسلم عليا. يلا البنات الله يهنيكم. انتم البنات حنا وصلنا دابا، غادي نمشيو عند امي وبا كاينين لتحت. الزيتون الناس راه كتسوس الزيتون ديالها. نمشيو نشوفو دابا ماما وبابا شنو داروا. خديجة كتعيط، يلا طه، يلا يلا طه، يلا هيا تمشي عند جدك. يلا شوفوا الزيتون البنات دابا هذا راه مازال غيتعصر مزيان. هكا سميتو ما تنديروش هذاك الخضر. كتحيدوا الزيتون طايب، تحيدوش داك الخضر. كتكون الزيت حلوة بحال الزبدة. ها من موراها مش غادي ديروا كتنقيوه ولا شنو؟ نغسلوه وندور معصره يتحلو علينا. تبارك الله ما شاء الله عاطيه الزيتون. شفتوا تبارك الله ما شاء الله. هذه راه مازال طايح داك الشيء في الارض، مازال وقيلا ما جاو ماليها يلقطوها. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ صباح جديد. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو للجنان، غادي نكملوا بقية ديال المراحل كيفاش كيحيدوا الزيتون. ديك الخطرة وريتكم غير داكشي اللي كيجمعوا في الارض، حيت ديك الساعة مازال ما لقينا الخدامة اللي غادي يطلعوا لينا الشجر. ودابا ان شاء الله غادي نمشي. انا واحد السيدة، الوالد راه سبقني صباح بكري مع ديك 7:30 مشى هو بالخدامه. غادي نمشيو ان شاء الله. نوريكم كيفاش كيطلع الخدام يحيد داك الزيتون من الفوق. كي كتشوفوا راه باقا ما طلعت الشميشه، ها باقي الضو ديالها. المهم دابا حنا ان شاء الله غادي نوصل تما وغادي نكمل لكم باقي المراحل. المهم بقاو معايا البنات حتى اخر الفيديو. الهوا نغيدوري كيزودو لمدينة نزرب بالدار انا نخدم ودرس الوقت باش هاد كاورني غد. هذا السرحي. اييه. خدمت مغارين. خدمتي مغارين. ربي راني كنبان المودن. راني كنبنا تاع غتمشي لغاد الشغل مثل غتفوغن. الله يحسن العوان عاد تاع روا الكرا الضو دوامان. وهاد الكري. هو المدينة. الصاير. تشقى المدينة. مثلا مدينة تشقى ولا لا. غير كتمازير تحرص كيس كش من عمال كش من الضو ماشي زود. انا خصها تعرف ما تزرت لو قدا ومزرا كاتين تكا لو قدا لي الربيع. هاتي لي غداش كخص الربيع. هاتي لي وجديك د الربيع. كاتين واش كيغ كاتين واش كيغ الربيع تا مغارتني اللي سن خالي ولكن دغيا وريغ شكون عيالي مرضي وريغ دغيا وريغ. ايوا دا كشم الزغيد نايبا كشم الزغيد. انا ونسوز الداري ما نفتونيشان. هاتي ولا نكول السينا غاتي غير غتفتو وصافي. دابا حنا وصلنا. كنهضر مع بشلحه السيدة حيت ما كتعرفش تهضر بالعربية. وصلنا دابا قالت لي ما عارفاش انا الطريق، قلت لها راه انا ما تنعرفش. غمكان سير نيشان حقا. ايوا دايوا الزغيد غنفتوها الغيد اما نسكراو سوفوسي غدا الماض. هاتين كي تملاي ديالنا اغارس غتا ما نوركا تركا. إنا يبا الزرام زريام دا الزغيد. صور. شوف حنا نوصلوا البنات ونكمل لكم. هانتوما البنات كنفرشوا هاد ال bâche هذا باش يتجمع فيه الزيتون. هكا تسمعوا كي كيطيح. راه هما الرجال مساكن راه طلعوا الفوق. بلاتي نوريه لكم. راه هو شتوه، ندير لكم ال zoom. كيسوس. دابا البنات غادي نعمر ليهم اتاي باش يفطروا. راه فطروا الصباح، شربوا الحريره وكلاو الرغايف. دابا الفطور الثاني مساكن راه كيضربوا تماره. غادي نعمر لهم اتاي مشحر بالشيبه، نحط لهم يفطروا، وديك الساعة ان شاء الله نكملوا عاود داك الزيتون نجمعوه. هانتوما البنات كما كتشوفوا من بعد ما جمعنا الزيتون هكا درناه في وسط الدار، وماما كتعزل منه المشقوق هذا اللي كيدار في الطاجين في المرقه، وعزلت هذا الكحل هذا اللي غليظ شوية باش ترقدو ويكون داك الزيتون الكحل. راه شوية الزيتون هذا العام ما خارش غليظ بزاف، خارج شوية رقيق. دابا في العشية ان شاء الله الوالد غادي يجي باش يجمعوا في الخناشي ويديه المعصره. جبناه دابا ها زيتون في الخيش. اللي كيسالي هذاك غادي نخوي الخيش تما direct. اييه عندي الخيش دابا غادي نخويه direct تما. غادي يطحن هذيك الطحنه الاولى شتيها. اييه الطحنه الاولى هي هذه، فيه الزيت وفيه الماء وفيه اييه خاطر خاطر. اييه شتي اييه غادي يهزوه دابا تيعمروه تيديو ليه. كيديروا في دوك الخنيشات الصغار. كانت نديرها في تما كتصفى عاد كنعمروها هنا. كدوزوها هي الاولى ياك في الرحى. هي الاولى. ونعمرها في المصور وكتزم هنايا. الزيار. وكندير هذوك البرامل باش تصفى. عاد كنحيدوها هكذاك باش كيهبط داك ماشي الفيتور. لا الفيتور راه كيخرج على ولا على برا. راه فين كنعمروهم شتيهم راه فين دابا هادو راه خاويين. هادو دابا كيتزموا. اي كيتعصروا. كيتعصروا. دابا كتخرج منها الزيت. شتيها. اييه. وكنديروها هنا حتى تصفى. حتى كيهبط داك كتهز الزيت الفوق. الفوق عاد كنعمروها فين كنعمروها. لا صافي. لا مزيان. هكاك. كديرها. هكاك. كتبقى تزيرو باش تخرج الزيت. زيرة حميدة يهود الزيت. زيرة يهود الزيت. الحاج جاوب جاوب جاوب. هكاك. دابا كتعصر كتهبط. هكا. يلا سيدي. هادو سميتهم المصور. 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 هكا. هذا الزيار. بحال هذوك راه الجهة فين كاينين. ياك. شوف باش كتهبط الزيت. باش تهبط الزيت كتهبط لهاد البلاصة هادي. كاينه التين هي الزجاج مازال. يعني على حسب هذه هي الصناعة التقليدية. هي تاك جديد الاولى كاع ديال البلاصة. اييه. كاع ديال سميتو تيديروا ديال الخشبة. الخشبة تكون قد هادي. ياك. ولكن على الاخر شوية تطورات القضية داروا هذه ديال السيمه. داروا على حديد كتسمى تاك جديد. شتي راه هي من هنا. اي شاده حتى لهيه. حتى وملي كيحطوا سميتو هذوك المصور هنا ديال الزيتون كيحطوهم هنا. كيدوروا هذا تيحطوهم هنا. كيدوروا هذا تتهبط هذه شوية شوية تتهبط. شتي النقشه ديالها. اي في داك ال filetage ديالها. ال filetage كتهبط هذه شوية بشوية كتهبط على دوك المصور فهمتي. اي كتهبط الزيت كتهبط لتحت. كتهبط لها البلاصة ديالها فين تهبط. ودابا شوية طورات القضية عاوتاني داروا هذا. داروا هذا. داروا الزيار ديال الحديد. اي. دابا هو اللي خدام. اي. كاين اللي دار عاوتاني ديك القطعة ديال الضو كطور ديال الضو. هذاك ديال الضو شكون اللي حسن ديال الضو ولا هذه ديال التقليدية؟ هذه التقليدية. هذه راه كتحتفظ على الزيتون. دابا كيخرج بشوية الزيت كتخرج بشوية بشوية. اي. فهمتي؟ هذيك ديال الضو كتخرج بكثرة. مزروبه. 24 ساعة انت طحنتيها. دابا شحال كتوجد دابا الزيت؟ هذه دابا غتوجد لكم شي 3 ايام. كما شفتوا معايا البنات وريتكم الطريقة كيفاش كتعصر الزيت. حنا كنغسلوا الزيتون قبل ما كنديو المعصره. كما شفتوا المعصره راه واخا كتشوفوها هكاك راه نقية كما كيقولوا، راه الزيت راه ما كتقبلش الوسخ. هنا كيسالي ال vlog البنات، كنتمنى انه يعجبكم، وما تنساوش البنات تدعموني بالضغط على زر الاشتراك abonner وتفعيل الجرس باش يوصلكم كاع جديد ديالي، وكذلك ال partage. كنشكركم بزاف على حسن المشاهدة، وكنشكر كاع الناس اللي خلاو لي des commentaires زوينين و des likes. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم، وبسلامه عليكم.